ما تسمعش كلام مدرب الجيم، ده اكتر حد هيأذيك. يعني شايف الفورمه دي كلها انت عمرك ما هتعملها من غير ما تسمع كلام مدرب الجيم، والمدرب اللي في الجيم ده مش هيعمل لك الفورمه دي بشكل طبيعي. فلو انت عامل حسابك تروح السنه دي الساحل فان ديزل، فكك خالص، عشان انا مش هخليك تعمل كده في نفسك، عشان لا الامينو ولا البروتين ولا الكرياتين ولا حقنه الاتش جي اتش هم اللي هيعملوا منك فورمه او راجل مظبوط. بالعكس، ده هيتعبوا اعضائك وخلايا جسمك ومش هتخليك نافع لا فوق ولا تحت. انا عارف انك مش فاهم اي حاجه، اتقل كده واحده واحده وانا هفهمك كل حاجه. في البدايه كده لازم نعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه، عشان اغلبكم مش عاملين سبسكرايب. بس ويلا بينا نبدا. لما تيجي تروح الجيم زي اي حد في الدنيا، هتلاقي مدرب بيحاول يشتغل معاك على التمارين اللي هتقدر تمشي عليها طول الشهر. طبعا ده بيحصل بعد ما بيشوف الانبادي بتاعك، فيبدا بقى يشتغلك ويسحبك واحده واحده كده، ويفهمك ان انت محتاج تزود الكتله العضليه، او مثلا محتاج تشرح جسمك، ويبدا يتكلم معاك في نظام التضخيم اللي انت هتحتاج تعمله، وانت فاكر زي اي حد سطحي في الدنيا ان الراجل هيبقى شكله حلو اول ما يبني عضلات. فبالتالي بيكون عندك طريقتين، يا اما الطريق الصعب هو انك تتمرن وتمشي على نظام اكل ولايف ستايل وتغير حياتك كلها من نوم لتمرين وشغل، وده طبعا بياخد وقت طويل عشان توصل للشكل المناسب والفورمه المثاليه من وجهه نظر. فزي اغلب الناس ما بيكونش عندك وقت، وبتكون عايز تنجز وعايز تعمل فورمه حلوه وشكلها جميل قبل ما تطلع الساحل السنه دي، وتلبس بقى المايو المشجر الجميل وانت واقف على شط هيسند. قال ايه؟ عشان تغري البنات اللي حواليك وتعرف تتعرف على واحده تسهر معاك بالليل. ويا سلام بقى كده لو عايز تعمل تاتوين 3 كده على دراعك وعلى كتفك عشان تبين قد ايه التستوستيرون عندك ضارب في كل حته. وهنا بقى الكوتش بيبدا يبيع لك البيعه اللي بيفرق عشانها. اولا اي مدرب في اي جيم بيبقى مطلوب منه تارجت معين، التارجت ده بيبقى عباره عن عدد معين من البرايفت سيشن، فلما يبدا يحقق التارجت ده بيجي له كوميشن زياده. فالتارجت ده بيكون على قفا مين؟ قفاك انت كعضو في الجيم. وعشان يشتغل معاك برايفت لازم يكون في اختلاف عن التمرين اللي هيديهولك وانت مجرد مشترك في الجيم. هي دي بقى اللعبه، وهو انه يبدا يبيع لك كورس، وده بقى بيبقى بدايه نهايه جسمك. في بقى واحد قاعد هناك كده بيقول لي ان الكورسات اللي انا باخدها دي ما بيكونش فيها اي هرمونات، دي بتبقى شويه حاجات عشان تضخم زي الامينو والكرياتين، ودي حاجات ما فيهاش ضرر خالص. هتلاقيني برد عليك وبقول لك انت مضحوك عليك او بتهبط او بتقول اي كلام وخلاص وانت مش فاهم معناه. مبدئيا كده تعالى نتكلم عن اشهر مكمل غذائي بياخدوا الناس اللي بيتمرنوا في الجيم، وهو الواي بروتين. الناس فاهمه انه بيزود الكتله العضليه وبيحسن الريكفري بتاع الجسم، رغم ان فيه فوائد كتير زي انه مثلا بيحسن حساسيه الانسولين وبيقلل ضغط الدم، بس لما تستخدمه بشكل مستمر لمده طويله هيعمل شويه حاجات في جسمك انت ما كنتش متخيلها. منها مثلا انه بيأثر على الكبد وبيعمل مشاكل في الاحماض الامينيه اللي في الجسم، لان جسم الانسان مش متصمم انه يخزن احماض امينيه زياده، وده بيعمل ضغط كبير على الكلى عشان هي المسؤوله انها تتخلص من الاحماض الزياده دي. واستخدامك للواي بروتين فتره طويله ممكن لا قدر الله يعمل لك فشل كلوي، مش بعيد كمان يعمل لك حموضه في البول او لا قدر الله حصوات على الكلى. تاني حاجه بقى من ضمن الحاجات اللي بياخدها اي حد بيتمرن، ودي بقى بتعمل مصيبه سوداء مهببه في 60 نيله، وهي الكرياتين اللي ليه فوائد زي انه مثلا بيزود جزيئات الطاقه في الخلايا العضليه، وده بيخليك تقدر تشيل اوزان زياده. غير كمان انه ممكن يزود الادراك والذاكره، خصوصا الناس اللي عندها مشاكل في التركيز او حتى الناس اللي ما بتنامش كتير زي حالتي كده. لكنه برضه بيعمل نفس المشاكل اللي بيعملها الواي بروتين، اللي كمان لو بتاخده لفتره اطول ده هيزود احتمال اصابتك بتكيسات كلويه. طب ايه بقى حوار الهرمونات اللي لو حد عايز يعمل فورمه بسرعه بيلجأ لها؟ واحد من اشهر الهرمونات اي حد بيتمرن بياخده هو الاتش جي اتش، اللي بيتسمى في المجتمعات الطبيه قاتل القلب. الهرمون ده بيتفرز بشكل طبيعي جدا من الغده النخاميه في الجسم، وليه دور اساسي في الطفوله عشان النمو وتجديد الخلايا. لكن لما يبدا حد يروح الجيم وياخد منه جرعات بتوصل من 1 ل 2 مللي جرام يوميا، ده تقريبا بيبقى 3 اضعاف من اللي الجسم بينتجه، وكل ده بقى بس عشان عايز ينشف الدهون ويكبر العضلات. بص يا صاحبي، لو عايز تكبر بسرعه وتكون مميز بجد ده السر. سيادتك بقى لما تاخد الهرمون ده على المدى القصير تبدأ تحس باحتباس رهيب من السوائل في جسمك، فبالتالي هتحس بضغط عالي على أعصاب الإيد، غير كمان الألم المستمر اللي هتحس بيه في المفاصل والأطراف.
انا متاكد مليون في الميه انك لو بتاخد الهرمون ده وبتتفرج على الفيديو ده دلوقتي هيبقى عندك نفس الاعراض اللي انا لسه قايلها دلوقتي. لكن خليني افاجئك بقى واقول لك ان المشكله ما بتجيش على المدى القصير، المصيبه السوداء بتيجي من المدى البعيد، بمعنى ان الجرعات الزياده بشكل مستمر هتعمل لك تشوه وتضخم في الاطراف، هتخلي عظم وشك والفكين والايدين يكبروا بشكل غير طبيعي. ده مش العضل، ده العظم نفسه، وده بقى هيخلي وشك ملوش رجعه كانك خارج من فيلم كرتون. تاني حاجه ممكن تسببها لك الهرمونات دي هي تضخم عضله القلب، لان الهرمون ده بيحفز انتاج الكولاجين وبيحسن تكاثر انسجه العضلات في القلب، فالقلب بدل ما يضخ دم بكفاءه وبشكل طبيعي الموضوع بيبقى اصعب عليه جدا. تالت حاجه ودي اخطرهم السرطان. الهرمون ده هو عبارة عن البنزين بتاع الخلايا السرطانية في الجسم، فلو عندك خلية سرطانية واحدة بس كاملة ال HGH ده هيخليها تنمو وتتكاثر بشكل مرعب، خصوصا في البروستات، يعني لا قدر الله ممكن يجي لك سرطان في البروستات. عندك هرمونات تانية زي ال AAS اللي بيكون مشتق من هرمون التستوستيرون، بيعمل انهيار في القلب والأوعية وبيبوظ مستويات الكوليسترول في الجسم وبيدمر الكلى وبيعمل مخاطر مرعبة. بس الأهم من كده إنه بيبوظ الحاجة اللي أنت عامل كل فيلم ده عشان، لانه بيعمل لك مشاكل جنسيه كبيره جدا. يعني انت صرفت وكلفت وعملت كل الفيلم ده وفي الاخر برضه مش نافع. ما انت لو كان عندك شويه ثقه في نفسك وثقه في انك ممكن تعمل فورمه وتظبط صحتك لوحدك من غير اي مكملات او اي حاجه من الكلام ده، ما كنتش وصلت للمرحله دي، وكنت اكيد هتعرف انك اكيد هتقابل البنت اللي تحبها وتحبك وتعيشوا مع بعض وتتقبلك زي ما انت. لكن سيادتك بقى عمال تاخد مكملات غذائيه على شويه هرمونات، الحاجات دي كلها بتعمل تناقضات في الصحه الجنسيه عند الرجل، لان جسمك هو اللي بيتحكم في انتاج التستوستيرون عن طريق نظام معقد جدا ربنا حطه في جسمك. فتيجي انت بقى سيادتك تاخد منشطات من بره فالتستوستيرون عندك يضرب في السماء، فتحس انك عنتيل العتاوله. لكن المصيبه انك عودت جسمك ياخد الهرمون ده من بره، فالجسم بطل يفرزه، فاول ما توقفه مش هتلاقي الجسم بيفرز منه عادي. 79% من الناس اللي بتاخد مكملات غذائيه وهرمونات في الجيمات عندهم مشاكل جنسيه. كل ده حصل عشان سيادتك سمعت كلام المدرب اللي قال لك يلا نعمل فورمه بسرعه. ما هو انت مش عشان تلحق الصيف اللي جاي تبوظ صحتك وعمرك كله. خليك طبيعي احسن، اتمرن وكل ونام وارتاح، والاهم من كل ده تفهم ان ربنا ما خلقناش كلنا شبه بعض، وان ده مش الجسم المثالي. الجسم المثالي بيجي لما يكون وراه صحه مثاليه. فما تبهدلش نفسك، لو عايز تظبط اكلك وصحتك بجد ابعت لي على الانستجرام، سايب لك اللينك في الديسكربشن وانا هرد عليك بنفسي. وما تنساش تعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان تشوف الفيديوهات اللي جايه. ولو حد من اصحابك هيروح يعمل كورس في الجيم وري له الفيديو ده الاول خليه يفكر. يلا سلام.